السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بك ورب تكونوا بخير. فيديو جديد هنشوف فيه جزائرية متزوجة من تركي بتحكي لأول مرة عن قصة زواجها. هنشوف مع بعض سندس الجزائرية وهي مقيمة في تركيا ومتزوجة من تركي، وهنشوف مع بعض قصة زواجهم. المرأة الجزائرية امرأة جميلة جدا، معروفة بأدابها وبأخلاقها، واي راجل بيشوفها بيعجب بيها وبيتمنى ان هي تكون زوجة له، وان هي كانت بتصغر عن زوجها في السن ب 17 سنة، وحصل ما بينهم قصة حب كبيرة جدا هتحكيها سندس في خلال المقابلة اللي احنا هنشوفها مع بعض. فيديو جميل ان شاء الله يعجبكم. يلا بينا نشوف الفيديو ونرجع تاني مع بعض. ما زلنا نجوزو رمضان في تركيا، بصح ما نخبيش عليكم فرق كبير في البنة ديالو بين هنا والبلاد. زعما راح نبدل رايي اليوم. ما قلت لكمش اليوم راني معروضة عند بنت بلادي جزائرية متزوجة بتركي. حقا نتوما تاني معروضين معانا، بصح غير باش تتبعوا الحلقة. السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في داري، ونشكر فريق قناة البلاد على الاستضافة. نقول لكم مرحبا بكم. أنا يا سندس درماج وزوجي الكريم أحمد درماز. رمضان مبارك سعدكم. أنا أحمد درماز زوجة سندس درماز. أنا تركي. شرفة، hoş geldiniz hepiniz. سندس، ما حكيتيناش كيفاش سافرتي واستقريتي في تركيا؟ كيش طلعت لتركيا؟ جيت نقرا، قريت في تلمسان. أنا من ولاية تلمسان، قريت في تلمسان اللغة التركية، وجيت لهنايا بالجامعة درنا عاود البراتيك هنايا، قريت ثاني اللغة التركية في الجامعة، ومن بعد خدمت. وكي خدمت عند من خدمت عند أحمد. واش حكاية زواجك بتركي؟ ما تقوليناش تأثرتي بالأفلام التركية؟ خدمت عند زوجي في الفندق، ومن بعد عرض عليا الزواج. بعد ما عرض عليا الزواج كانت فكرتي هي لا، كل خطرة نقول له لا. كان زيد تعرض عليا الزواج وقلت له نتحبس من الخدمة، ما نزيدش نخدم عندك. يقول لي علاش؟ أنا وراجلي عندنا فرق السن بيناتنا. راجلي بيني وبينه 17 عام، يعني راجلي انا صغيره عليه ب 17 عام. قال لي السبب تاعك هو اللي انا كبيره عليك في السن. قلت له لا، انا ما عنديش بروبليم في اللاج، بصح انا رافضه فكره الزواج في الخارج. انا باغيه ندي ولد بلادي. انا بغيت ولد بلادي. عييت ما نهرب من المكتوب، بصح ما قديش اي حاجه. انا كنت رافضه الفكره تاع نتزوج بعيده على دارنا، نتزوج غير بلادي. كانوا يجوني لازيميغري تاع فرنسا باغ اكزومبل ولا تاع اسبانيا، تقول لي ماما هذاك راه باغي كله يجوا يخطبوني من برا. نقول لهم لا، انا خاصني واحد نتزوج غير قدام الدار. انا تولفت على خاطر دارنا كبيره، عايشه مع خوالاتي ومع خواتاتي، دارنا كبيره، تولفت هذيك اللمه. ما نبغيش ماشي الوحده اللي عايشه روحي في الدار. قلت له لا. قال لي علاش؟ قلت له انا ما نقدرش لدارنا. قال لي نبقى تهودي، تبقاي تمشي لداركم فوق ما بغيتي. قلت له لا، ما نجمش. بورطون جيت هنايا باش نقرا ونخدم، بعد نولي لدارنا. ما كنتش عندي فكره عن نغرب ما نوليش لدارنا. قلت راني هنايا نقرا، نكمل قرايتي نولي للدار. سندس daha önce أول مرة تعرفت على سندس إنه كانت تخدم عندي في الفندق، وبكل صراحة يعني كي شفتها لاحظت إنه راح تكون كاينة حاجة في المستقبل. سندس أنا عرضت عليها الزواج وبكل صراحة رفضت، ما حبش تقبل. الشيء اللي عجبني في سندس هو تفانيها في الخدمة، يعني كانت إنسانة خدامة في تربيتها في أخلاقها، وأنا اختبرتها أكثر من مرة. لكن ما نخبيش عليكم، سندس كانت في كل مرة ترفض انه نتقدم الخطبة تاعها ولا نزيد نعرض عليها فكرة زواج. Allah'a şükür evlendik. Çok şükür. طوال كاع الشروط اللي شرطتهم تفهم معايا، وقبلت الشروط نتاعه وقبل الشروط نتاعي. عيطت لبا جدي الله يرحمه، قلت له باللي راه كاين واحد تركي راه باغيني نتزوج، ناس ملاح. هو ديجا انني عارفه الكاركتير نتاعها على خاطر انايا كنت نخدم عنده. قلت لها كاين واحد تركي باغي يديني. قال لي مسلم؟ قلت له واه مسلم. قال لي يصلي؟ قلت له واه يصلي. يصوم رمضان؟ قلت له واه يصوم رمضان. قال لي بنتي درك انت راكي بعيده
الله يرحمها كيما هكا قال لي بنتي راكي بعيده، انا ما نقدرش نسقسي عليه، انتي روحي وسقسي عليه وشوفي اسكو مليح ماشي مليح، على خاطر انتي اللي غادي تعيشي معاه. اي هذيك هي صرا كيما هكا حاجه اللي درتها من مور بعد ما با اللي هدرت معاه وقال لي هاد الهضره، مشيت تعرفت على امه وعجبتني امه ثاني ما شاء الله تبارك الله، دايره شحال مع عمرها وشحال محجه، وكيفي ماشي اللي يدروا العرايسات باغ اكزومبل، ما تدرش، مشيت لعندها وعجبتني ما لقيتش معاها مشاكل، وراها قبلت الزواج معاه وتزوجت معاه وعندي 2 بنات. Sündüz yanımda çalışmaya başladıktan sonra ben onu بعد أكثر من محاولة أنا قبلت سندس أنه تحكي معايا في موضوع الزواج، و أعطيت لها بعض الشروط اللي قبلتهم، وهي أيضا أعطت لي بعض الشروط اللي قبلتهم أنا، أنه ما نحرمهاش من أهلها في الجزائر وعائلتها وكذا. عدنا 8 سنين زواج وزرت الجزائر 3 مرات، وما نخبيش عليكم عجبتني بزاف الجزائر وأهلها ناس ما شاء الله. 3 defa gittik yanılmıyorsam. حبسي سندس، جاب لي ربي شفتك في برنامج تلفزيوني تركي. لا Bir de söyledim az kaldın çantasız bir de ayakkabısız geleceğim. Az kaldı. Çantadan ve ayakkabıdan puan kırıyoruz zaten. Evet, Çantasız ve biliyorum. ayakkabısız gelseydin de yine aynı puanı kırardık emin ol. Çünkü Evet. ton sür tonun tamamen dışındasın. بعد ما تزوجت جبت 2 بنات، هذوك العامين ما خدمتهمش، كنت قاعده في الدار، كنت نربي بناتي، من وراها وليت عاود نخدم. مور اللي خدمت كانوا عندي بزاف ناس في السوشيال ميديا، دخلت عالم السوشيال ميديا، حليت قناة فيسبوك، حليت باج فيسبوك باردون، حليت قناة في اليوتيوب، كان ديجا عندي الانستغرام، زدت توسع كما قال لك، كبرت في السوشيال ميديا، عرفوني بزاف اتراك، كانوا عندي بزاف صحاباتي اتراك، واحده من الاتراك اللي تخدم في برنامج في قناه تركيه، كان معايا راجلي، مشينا انا وياه، شفنا العرض نتاعهم، كان هذا البرنامج اسمه دويا موضة في القناه تي في سي كيز يعني تي في 8. قالوا لنا باللي خاصكم يعطيوني باغ اكزومبل، هذه مسابقه باغ اكزومبل كل نهار يعطيوني 500 ليره، والنهار في العطله يعطيوني 750 ليره. هذوك الدراهم في 2 سوايع نديروا فيهم شوبينغ، نسوقوا كل شيء. هذيك ال 500 ليره نشري بها باغ اكزومبل حذاء، نشري بها ملابس، نشري بها كل شيء يكون فيها، ما يكون فيها حتى ناقصه، ب2 سوايع. وزيد في كل خطره يحطونا في بلاصه ما تكونوش تعرفوها، ويعطيونا كونسيبت باغ اكزومبل، يقول لك اليوم راه كاين عرس تاع اختك، واسمي لك تلبسي، اليوم عندك اجتماع في هاد اللبسه، واسمي لك تلبسي. وكان عندنا كل سيمانه اللي يجي الاول، على خاطر يعطيونا اللجنه يعني جيري يعطيونا النقاط، اللي تكلاسي الاولى يكون تجمعوا النقاط هذوك ويكون عندهم بزاف النقاط يعطيوها سلسله تاع ذهب، واللي عندها النقاط ماشي بزاف، هي النقاط تاعها هما توالى يخرجوها. كان هكا كل سيمانه وحده تديكولي، كل سيمانه وحده تخرج من القناه. ايه يا سندس راكي وليتي مشهوره. بعد ما دخلت لهاد القناه وبعد ما دخلت لهاد البرنامج، حياتي زادت تبدلت اكثر وكثر، وليت انسانه بوبولار، بزاف الناس يعرفوني، بزاف اتراك يبغيوني، بزاف الناس نتلاقاهم برا يصوروا معايا، يقولوا لي باللي وانتي اللي تستاهلي المرتبه الاولى، داولك حقك سندس. بزاف ما ننكرش باللي ناس كانوا داعميني وكانوا باغيني نربح، لكن البرنامج هذا هو. شفنا مع بعض سندس الجزائرية والمقيمة في تركيا ومتزوجة من تركي، وبتروي قصة حبها وزواجها لأول مرة، وشفنا ان هي عندها بنتين وحياتها مستقرة وفي تفاهم بينها وبين زوجها. شفنا برضو ان هو حاول ان هو يتكلم معاها كذا مرة وما كانتش راضية بيه في الأول، ومع الوقت رضت بيه كزوج. كلنا عارفين ان البنات الجزائريات بنات جميلة جدا جدا، بتتسم بشدة الجمال والأخلاق وحسن التربية، وكلنا بنشيد طبعا بأخلاق البنات الجزائريات. فيديو جميل ورائع
اتمنى ان شاء الله ان هو يعجبكم. استنونا ان شاء الله في فيديوهات تانية. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.